ما رح يقدر يوصلنا. يلا بدر، الأغا بده ينبسط وهو عم يصرفنا ليخلاله الجو. افتح باب السيدات أولاً، ما علموك هالشي؟ متعود يفتح الباب للي معه مصاري. كل شي بملكه إلك يا ولدي. أي مصاري؟ شنقليني. أنت رجلك عم توجعك. مو مشكلة، بس انبسطي لنبين إنه فرحانين من شان ما يكشفونا. تفضل. تسلم ايديك، شكرا لك. بتمنى لكم إقامة سعيدة. مرحبا، كيفك يا آنسة؟ بلاقي غرفة؟ طبعا أستاذ. بس مو غرفة عادية، غرفة مميزة. بس انتوا الاثنين؟ نحن عيلة كبيرة كتير، بس اجينا أول شي أنا ومرتي، مو حبيبتي؟ جاكوزي وساونا يلي بدك إياه رح يكون موجود عندهم هون، ورح ندفع كل شي. في عنا غرفة على طلبكم. كتير منيح. حبيبتي اكتبي المعلومات انتي، رجلي عم توجعني. بعيوني. أهلا وسهلا فيكم. يعني بعته مع هديك البنت معلم؟ شكلنا رح نستنى للصبح. استنى، عبد الحي بيعرف شغله. روحي فداك يا معلم. شو عبد الحي؟ ليكون غرت؟ لا معلم، هاي ما لها علاقة. ندخل عمران بال KGT؟ ايه صدقني ب3 ايام بدمر الفرقة. ما حدا قدر يحل الامور يلي حلها عمران يا عبد الحي. تفرج عليه، ما بعرف شو الافلام يلي شافها لحتى بيعرف الاماكن، لك بيعرفها منيح شبر شبر. لا معلم، ما عم يشوف افلام، كلها صدفة. افلام يلي عم يشوفها كلياتها كرتون، صوص بيطلع وعصفور بيطير، يعني كلها كرتون كرتون. مساء الخير، أنا بعتوني من تحت. فوتي. شو هالنظرة عم تخوفني؟ لا تحكي، بسرعة. لا تستعجل لنشرب شي. في عندي شغل. لكان اشلح نظاراتك وتعال عود هون. ما بحب الرجال الغليظ لأنه أنا بحر. وأنا ربان. الله يلعنك، اشتغلي بقى. يلا انت الثاني رن وخلصني عاد. ليش لهلا ما بعتوا المرأة؟ العلامة معنا 5 دقايق. يلا يلا بسرعة، يلا بسرعة بسرعة، كله ينزل لتحت، كله ينزل لتحت. ليش لهلا؟ شو صار؟ شلحتي قدامه؟ لك مو وقت هالحكي، رح يطلع الرجال. وينه هو؟ بالحمام. اخس عليك. يلا امشي امشي بسرعة. شو خير؟ شو في؟ ما في شيء، بس حريق. المصاعد عطلانة يا معلم، ونحن عم نخلي المكان، لا تطلعوا لفوق ابدا. يلا ان شاء الله ما في. شو عم يصير؟ مين؟ حريق ونحن عم نخلي الغرف. خلص التحقيق، خبر الشباب من شان يجيبوا الجثة.